قوي قوي قوي. بناخد بقى شويه كده من الشوربه بتاعه الجمبري الجميله اللي احنا عاملينها دي، كمان هي حراقه كده والاكل حلو قوي مع الجمبري بقى، او زي ما تحبي طبعا. كمان لو جنبهم شويه اسماك بقى كده هتبقى الموضوع حاجه تانية يعني. الرز شكله حلو قوي وطعمه حلو قوي. هنعمله زي ما قلت لكم للجمبري تتبيله حلوه، وهنعمل الرز برضو خلطه كده حلوه مع بعض. وزي ما انتم شايفين شكل الرز بجد حلو قوي قوي. والجمبري تحفه، وشوربه الجمبري بقى دي اختراع. تعصري عليها بقى الليمون كده وتاكليها زي ما انا اكلت كده، مثلا معلقه مع الرز، او تشربيها. بجد تحفه. اللي بيحب بقى الاكل يعني الحاجات المأكولات البحريه كده هيحب طبعا الجمبري قوي. وكمان الشوربه بقى بتاعه الجمبري دي بجد اختراع حلو قوي. اللي بيحب الاكل المشطشط كده هتعجبه قوي الاكله بتاعتنا النهارده.